عليكم. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناتي في لافاتي لايف فرونتالي فاتي لايف فرونتالي. اول حاجه كنشكر الناس جداد اللي اشتركوا عندي في القناه ديالي، فمرحبا بكم الف مرحبا. كنتمنى انكم تلقاو كل الافاده في القناه ديالي والجواب على جميع الاسئله ديالكم ان شاء الله. وبالنسبه اللي كيزور القناه ديالي اول مره، كنتمنى انه يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. واللي عجبك المحتوى ديال القناه ديالي فما تبخلوش علينا بواحد جيم باش نستمروا في العطاء ديالنا ان شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي ان شاء الله. الموضوع اللي بغيت نهضر عليه اليوم هو واحد ليد اللي كتكون من يعني من ليطا هنا في فرنسا. هاد ليد سميتها سي اس اس، اللي هي لا كومبليمونتير سونتي سوليدير. هاد شنو هي هاد ليد؟ بدا اول حاجه هاد ليد هادي فهي في 1 نوفمبر 2019. كانت قبل ما تكون هاد ليد هادي كانت لا سي مي سي ولا سي اس، كانوا هما اللي كانوا قبل. ف 2019 نوفمبر، لو 1 نوفمبر 2019 فهما تفيزيوناو وعطاونا هاد ليد اللي سميتها لا كومبليمونتير سونتي سوليدير. فما بقاوش هذيك لا سي مي سي اللي هي لا كوفرتور مالادي يونيفرسيل كومبليمونتير اي لا سي اس اللي هي ليد او بايمون دين كومبليمونتير سونتي. فما بقاوش، فمن فيزيوناهم هادشي بطبيعة الحال كنهضر على لاسيغونس مالادي. فاش فيزيونا عطاونا هاد لا كومبليمونتير سونتي سوليدير، يعني داك اللي قبل ما بقاوش. هاد ليد هادي شنو هي، فاش كتنفعنا، يعني فاش في اي حاله كنستعملوها، وشكون هما لي بينيفيسيير. بالنسبه لهاد ليد كومبليمونتير سونتي سوليدير، فهي كتعتبر بحال اون ميتي غراتويت. مثلا بحال دابا الناس اللي هما خدامين لي سالاريي، يعني كيكوتيزيو هذا كيكوتيزيو مونسيونمون شهريا واحد لا سون عند لا ميتيو ديالهم، باش هكا كيتغومبورساو بار لا سويت، يكونوا بري اون شارج. الوغ بالنسبه لهاد لي كومبليمونتير فهي كتعتبر حال ميتيو غاتويت لمن بالنسبه اللي هما عندهم دو فيبل ريسورس، اللي هما ذوي الدخل محدود. يعني مثلا بحال اللي هما اللي كيتوشيو لا ار اس ا، يعني راه معروفه لا ديال لا ار اس ا. بالنسبه اللي هما ما تيكونوش خدامين وكتكون واحد الشروط مهم سبيسيفيك بالنسبه باش كيعطيوها عبر باغ لاكارت. مثلا اللي هما اللي عندهم اللي كيتوصلوا باعانات ومساعدات، هادو حتى هما تيكونوا داخلين في هاد المساله هادي. هنا كيتمكنوا باش يبينيفيسيو من هاد ليد كومبليمونتير. حاجه اخرى اللي هي سميتو باش ما ننساش، غير هي واحد الحاجه ان هاد لا ميتويال هي غراتويت، ولكن عندك واحد لو بلافون. دابا نوريكم بعد واحد لو طابلو لو بلافون انويل. هاد لو بلافون انويل هذا تيكون خص انسان اللي باغي يستافد من هاد ليد كومبليمونتير انه ما يكونش كيفوت لو بلافون انويل. فهمتوا؟ يعني بالنسبه لشخص ولا شخصين ولا على حسب لو فويي شحال فيه من عدد الاشخاص. يحقاش الا فات هاد لو بلافون يعني صافي كتولي بايونت، يعني ما تتوليش غراتويت، كتولي واحد لا كوتيزاسيون كيخص الانسان يخلص عليها شهريا. كنظن هذه كتمكننا كيف قلت لكم هاد لي كومبليمونتير من انها كتغومبورسي ليك. هي كدير كي قلت لكم هي il remplace la couverture maladie universelle la CMU، يعني ما بقاش ديك لا CMU ولات هاد لا complémentaire santé solidaire. Il permet de vous rembourser la part complémentaire de vos dépenses de santé. Cela signifie que cette rembourse qui n'est pas remboursée par l'assurance maladie. كيف قلت لكم يعني فهي بحال دابا كتقدري
غير هو حاجه انه هاد لا كومبليمونتير فهي كتمكن من انها تغومبورسي لك لي ديبونس ديالك، ولكن با دو ديباسمون اونورير. يعني شنو معنيتها؟ يعني انسان في حاله الا دار لي سوان ديالو بحال هكا عند ميدسان تريطون تيكون غومبورسي. ولكن الا كان بحال هكا سبيسياليست ولا شي حاجه بريفي، فهمتوا، بحال كلينيك بريفي بحال هذا، يعني انسان تيتحمل واحد لا شارج من هذا، من لي ديبونس، يعني هو اللي تيخلص، باش نكونوا متفاهمين. هادشي اللي بان ليا كي قلت لكم كيفاش بغينا نديروا لا دوموند باش نحصلوا على هاد لا كومبليمونتير سونتي سوليدار. اول حاجه بعدا كيخص الانسان يكون ديجا مسجل بعدا في الكونط اميلي. ديجا هضرت عليه في الفيديو ديال لا كارت فيتال كيفاش حصلت عليها. دابا نخلي لكم لو لين هنايا ديال الفيديو. يكون ديجا مسجل، حيت كتقدر دير لا دوموند اون لين، كتقدر دير لا دوموند اون لين وكيطلبوا لك واحد لي جوستيفيكاتيف نيسيسير اللي كتيليشارجيهم وكتصيفطهم لهم، او لا باغ لا بوست باغ ان كوري، يعني كتجمع مسائل الوثائق ديالك وكتصيفطهم. اشنو عندنا في هاد في لي بابي دوموندي؟ فغنوريكم واحد لو سيت اللي هو منه كتقدروا تيليشارجيو واحد لو فورميلير. هذاك لو فورميلير كتعمروه وكيكون معاهم واحد لافي دامبوزيسيون. انا غنوريكم في السيت تبعها كترافقوا معاهم لافي دامبوزيسيون، يعني ديكلاراسيون ديالكم في لي زامبو. هادشي كنهضر على بالنسبه للانيالمون، حقاش بحال دابا كنتي غديرها بالنسبه لهاد العام فهما كيطلبوا لك ديال لافون لاني افون ديرنيير، يعني العام اللي قبل، العام اللي قبل ديال هاد لا ديكلاراسيون دامبوزيسيون. شنو اخر كيطلبوا لك عاوتاني؟ بحال دابا اللي عنده لي ريسا اللي كيتوشي ار اس ا كيطلبوا ليه هذيك لاتيستاسيون ديال هذا على اساس انه كيتوشي هاد لا ريسا. صافي وكتعمروا هاد الفورميلير وهادشي اللي كاين. فهما غنخلي لكم لو سيت باختصار وفيه كلشي كيشرح لكم كلشي ايطاب باغ ايطاب وكيعرفكم بكلشي التساؤلات اللي ممكن تكون عندكم، فغتلقاوهم تمايا. فما نطولش عليكم فنوريكم لو سيت مباشره. فهو هذا لو سيت تاع البنات اللي درت لكم عليه pour avoir la complémentaire santé solidaire. فمن دخلنا عليه كيخرج لنا هذا الميساج، تنحيدو ماشي مشكل، وكيكون عندنا لاكسي. دابا كيف كتشوفوا تنتمنى يكون كيبان لكم مزيان. هنا كيف كتشوفوا هذا لو سيت كيقول لك سي فو زيت دوموندور و بينيفيسيير شنو ممكن لك دير. عاود هنا تيقول لك سي فو زيت ان اورغانيز كومبليمونتير. عاود هنا سي فو زيت اون كاس داسيرونس مالادي. فكيعطوكم لو شوا على حسب الواحد واش هو ان اورغانيزم ولا ان بارتيكولير اولا ان اسيوري كي اللي باغي يستافد. فاحنا كندخلو ديريكت هانتو كنمشيو بور دوموندي هاد لا كومبليمونتير. عندك كليكي ici pour savoir sur pour tout savoir sur vos droits, pour informer sur la mise en place de la complémentaire. يعني كاع الحاجه اللي بتعرفوا عليها موجوده هنا. هنا لو بغيتو تيليشارجيو هاد لو فورميلير كنكليكيو هنا وصافي تيخرج لنا هاد لاباج هادي. Comment faire votre demande de complémentaire santé solidaire.
هانتو هاد السيت راه غنخلي لكم لو لين ديالو في صندوق الوصف باش اللي بغا يدخل يطلع عليه. هنا عندك الا بغيتي تيليشارجي الفورميلا هو هذا، تندخلوا ليه كيدير ديريكتومون تيليشارج. هي هادي لا دوموند دو كومبليمونتير سونتي سوليدير. هادي يعني بحال تعريف كومون غامبلير si vous vous-même et les personnes de votre foyer. حاجه اخرى اللي باش ما ننساش هو انه كيقول لكم هاد لا دوموند كيديرها اللي هو رب البيت، يعني كيديرها بالنسبه للفوايي كامل، يعني كاع لي مونبر اللي عايشين معاه كيقدر يدير لهم هاد لا كومبليمونتير. هنا عاطينك النوتيس، فهما هادو البنات راه انا ديجا امبريميتهم. المهم هما هادو وراهم عاطينك حتى لو لين ديال لو سيت تاع لا كومبليمونتير. فهما هادو تيليشارجيتهم مي لا الفورميلا راني صافي خلاص راه صيفطتها ليهم. نكملو. هو هذا الفورميلا كتعمروه، كيعمرو اللي هو المسؤول على لو فويي وكيدخل معاه الزوجه ديالو. هنايا تيقول لك فوتر كونجوان، تدخل لي دوني ديالها، البرينون ولا النيميرو دو سيكوريتي اي تو. يعني هادشي كلشي غتلقاوه في هاد لي سيت هذا. صافي فكلشي هادشي كتعمروه اللي هو تيقول لك ما كيشتو هانتو في لي ريسورس دو فوتر فويي، كتدخل داكشي اللي طالبين لك. الا ما كانش عندك فكدير زيرو، يعني داكشي خصو يكون يعني اكزاكت، لي دوني اللي دخلتو تكون اكزاكت لانهم راه كيتيديو الدوسي ديالك، يعني راه كياخذوا الوقت ديالهم. الا كانت شي حاجه شي خطا ولا شي فخود راه كيقدر يكون لو غوفي باغ لاسيغونس مالادي بطبيعه الحال. صافي فهادشي اللي كاين، هادشي كامل هذا كتخرجوه صيفطوا لهم هادشي كامل سي بون. صافي هادشي اللي كاين. فاش كيف قلت لكم فلو فويي يعني اللي هو مسؤول على لو فويي رب الاسره هو اللي كيدير هاد لا دوموند كيف قلت لكم، وكيدخل معاه كاع الاشخاص اللي عايشين معاه، كسوا الابناء ديالو اللي قل من 25 سنه اولا الزوجه ديالو، وهادو معاهم تيديكلاري حتى لافي دامبوزيسيون تا هو كيديكلاري ديال تيديكلاري بيه ديال كل واحد. البنات هنا البنات بغيت نرجع باش نذكركم باني قلت لكم على حساب شكون اللي يقدر يستافد منها يعني غراتويتمون. هما هنا في هذا السيت هذا عاطينك لو بلافون انويل دو ريسورس اللي انسان ما خصوش يديباسيها، que ce soit pour une personne, 2 personnes, 3 personnes, etc. هما كيف تشوفوا هنايا عندك selon vos revenus la complémentaire santé solidaire sera gratuite ou payante. يعني payante يعني كتكون واحد المساهمة. Si vos revenus ne dépassent pas ceux indiqués dans le tableau suivant, la complémentaire santé solidaire est gratuite. يعني هنا واضح هادشي اللي تيقولوا، خاص الانسان ما يكونش كيديباسي في العام لو بلافون بحال pour une personne 9041 euros, pour 2 personnes 13562 euros, et plafond de ressources pour l'attribution de la C2S gratuite. هادشي اللي كان. اما الا كان في الحاله كي ديباسي le plafond
plafond annuel قالك elle est payante si vos revenus sont compris dans la fourchette suivante. يعني إلا كانوا ما بين هاد لا fourchette اللي هما حاطين في هاد الجدول هذا pour une personne entre 9041 euros et 12205 euros, pour deux personnes entre 13562 euros et 18308 euros. يعني بالنسبة لحساب الأشخاص اللي كاينين في الفويي، فإلا كان ما بين هاد لا فورشيت فراه كتكون بايونت، يعني كتكون واحد المساهمة كوتيزاسيون كيخلصها الواحد شهريا. لكن كتكون مساهمة زعما قليلة على حسب حتى لاج ديال الواحد، لكن كلما كان تيكبر الانسان في لاج انما كتزاد ديك المساهمة. فكنظن اني قلت لكم كل شيء، وكنتمنى ان يكون هذا الشيء واضح. فانا حبيت زعما انني ننبهكم لهذا الليد، فراه هي يعني راه كتساعد وكتفيد اللي هو اللي عندهم الدخل محدود. كيف قلت لكم صافي من بعد ما كتصيفطوا الدوسي ديالكم بكاع لي جوستيفيكاتيف نيسيسير، لاسيغونس مالادي كدير ليتود ديال الدوسي. يعني شحال كيستغرق واحد شهرين تقريبا. فديك الشهرين الا ما كان حتى شي ريكلاماسيون منهم اولا شي كوريي ولا كذا، فاعتبروا بانه راه الدوسي راه ياكسبتي مقبول وصافي. ومن بعد شهرين فهما تيكون عندك الحق في انك توصل بهاد ليد، هاد لاتيستاسيون كومبليمونتير سونتي سوليدير، اولا كتمشي للكونط اميلي. فهنا انا دخلت للكونط اميلي ديال لاسيغونس مالادي. هنا تتمشي لمي ديمارش، هنا كيف تشوفوا مي ديمارش. هنا في كده يكون عندكم انكم تيليشارجيو من بعد ما صافي ما كيكونفيرميو لك بانهم قبلوا لاتيستاسيون باش يعطيوها لك تاع كومبليمونتير. هنا تكون عندك الحق هنايا تيليشارجيوها من لو سيت اتيستاسيون دو دروا. كندخلوا ليها هنايا كيعطيولك لا مونسيون كومبليمونتير سونتي سوليدير، تتكوشيوها فاليدي. attestation sensible pourrait révéler votre état de santé sur une vidéo. المهم هنايا من بعد ما تيليشارجيتها فكيولي الحق عندي هنايا كيف تشوفوا. فهي هذه كيصيفطوها لك شكل اتستاسيون. يعني كيف كتقراو هنايا هما قالوا لك هنا شفتوا مزيان فاش تيليشارجيتها. هيا le 1er novembre 2019 la CMUC et l'ACS devient la complémentaire santé solidaire. فهي هذه صافي كتكون valable pour un an. هي هذه شفتوا l'attestation complémentaire, attestation de droit à l'assurance maladie et à la complémentaire santé solidaire. valable يعني valable منها انتو كتشوفوا من لو 8 de 2021 حتى لو 7 de 2022 sous réserve de changement dans la situation de l'assuré. صافي تكون على هذا الشكل هذا. المهم نتوما كتستافدوا منها. من بين لي زافونتاج البنات ديال هاد ليد كومبليمونتير انك تقدري ما تخلصيش بحال دابا شي تحاليل اللي كانوا عندك فكتعطيهم ليد كومبليمونتير لا تيستاسيون كومبليمونتير كتخلصي والو. ولكن شي حوايج يكونوا ماشي بري اون شارج باغ ليسيرونس مالادي بحال مثلا فيتامين دي التحليله ديالها فراه كيخص تخلصي عليها. هادشي انا اللي وقع ليا
لأ خلصتها اي هي. حاجه كاع لي سوا ما كاتبين هنايا تيقول لكم فاش كتقدروا تستعملوها، يعني à présenter aux professionnels de santé que ce soit médecin pharmacien. وهذا الشيء بطبيعه الحال تيكون معاها لا كارت فيتال. هذه في الحقيقه كتقدروا تستافدوا منها حتى ولو ان لا كارت فيتال باقي ما وصلتكمش الا كنتو دايرين لا دوموند بطبيعه الحال، فكتستافدوا منها بطبيعه الحال وكتنفعكم بزاف فين ما كنتو مشيتو، يعني تديو معكم هاد لاطيستاسيون. فكنظن ان الفيديو كان واضح مزيان، وانني قدرت انني نجاوبكم على الاسئله ديالكم اللي غتسالوها. وكنتمنى ان هذا الفيديو كان مفيد لكم واستفدتوا منه، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. تبقاو على خير، وما ننساش باني اذا كان عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه فخليوا لي لي كومونتير ديالكم، فمرحبا بالاسئله ديالكم، فانا رهن الاشاره.